وروحي أحرفي ولساني عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام على نبيه وآله وصحبه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم ومرحبا في المجلس 35 من مجالس الفصحى في موسمها الثالث. ويسعدنا أن نواصل ما بدأناه من سلسلة اللقاءات مع المستعربين وآثارهم في خدمة اللغة العربية الشريفة، ونرحب الليلة بواحد من عشاق العربية وقد بلغ في عشقها حدا أعز به، فزيد بركة وآله. فالعربية كما أثر عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه تشبب العقل وتزيد في المروءة، وفيها رواية مصحفة تثبت العقل، والأصوب ما ذكرت. ضيفنا الليلة أتاه هواها قبل أن يعرف الهوى، فصادف قلبا خاليا فتمكنا. رحبوا معي بالباحث الهندي الأستاذ أبو صالح أنيس لقمان الندوي. والندوي نسبة إلى دار العلماء، إلى دار العلوم ندوة العلماء في لكنو بالهند، والتي أسسها الشيخ أبو الحسن علي الحسني الندوي رحمه الله تعالى. وقبل أن نبدأ حوارنا أعرض بطاقة تعريفية بضيفنا الكريم، ويعقب هذه البطاقة تقدمة ترحيبية بالضيف من الدكتور أحمد حسن المشرف العام على مجالس الفصحى. الأستاذ أبو صالح أنيس لقمان ولد في قرية صغيرة بالهند عام 1965 ميلادية. حصل على شهادة العالمية في علوم العربية والشريعة من جامعة دار العلوم ندوة العلماء بالهند عام 1985. قدم إلى الإمارات منذ يناير عام 1996 ميلادية. كان أول شخص غير عربي يحصل على ترخيص من وزارة التربية والتعليم بالإمارات بتدريس العربية والعلوم الإسلامية للعرب ولغيرهم. أنشأ مدرسة ليلية لتعليم العربية بالهند، وألزم العاملين فيها والطلاب بجعل اللغة العربية لغة تخاطب وتدريس. عمل ما يقرب من ربع قرن، 25 عاما، في حقل التعليم وإعداد المناهج في اللغة العربية للناطقين بغيرها، وشارك في تحكيم عديد من الجوائز في اللغة العربية. حصل على العضوية الفخرية في اتحاد الكتاب والأدباء الإماراتيين. يعمل حاليا رئيس إدارة البحوث والترجمة بمؤسسة سدرة لدمج أصحاب الهمم في أبو ظبي. له مؤلفات وترجمات عديدة بالعربية والأردية، منها ترجمة عربية لكتاب التذكير القويم في تفسير القرآن الكريم للعلامة وحيد الدين خان، طبعة دار الوفاء بالمنصورة، وشذرات معرفة وهو كتاب في تزكية النفس بالأردية، وكتيب دليل طلابي وهو كتيب للتربية الأخلاقية في المدارس الأجنبية، وقد نشره بالإنجليزية عام 1996. وله مقالات عديدة بمجلات منار الإسلام ودرع الإسلام والبيان والاتحاد الإماراتية وغيرها. وأجريت معه حوارات عديدة ومقابلات تلفازية ولقاءات في الصحف والمجلات العربية. من مقولات أبي صالح الشهيرة: لأن تكسر عظامي أحب إلي من أن تكسر قواعد اللغة. التنمية البشرية
ينبغي أن تعتمد على اللغة القومية، اللغة الأم، اللغة العربية. أطالب بتوقيع مخالفة لغوية أسوة بالمخالفات المرورية. والآن أترك المجال لأخي الدكتور أحمد حسن المشرف العام على المجالس لتقدمة لطيفة بضيفنا الكريم قبل أن نبدأ حوارنا وأسئلتنا. فليتفضل أخونا الأستاذ الدكتور أحمد حسن. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم أهلا وسهلا بسعادة المستشار الأستاذ أبو صالح أنيس الندوي. إنه لا يشرفنا ويسعدنا أن نلتقي بحضرتك في هذه المجالس التي بدأت منذ سنة تقريبا، ويشرفنا أن يكون معنا أخ من الإخوة الكرام من الهند، وخاصة بعد تلك التقدمة التي قالها أخي الأستاذ أحمد الضماطي وتلك الخبرة الطويلة. فبماذا أزيد بعدما قيل؟ ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إنك لفخر لنا جميعا أخي الفاضل، وإننا لنتشوق لسماع صوتك وسماع تجربتك، وخاصة فيما يتعلق بتدريس اللغة العربية للناطقين بغيرها، حيث مجالنا الذي ندندن حوله، ونود أن نكتسب منك النصائح والخبرات. وإن شاء الله أتمنى لأخي الأستاذ الضماطي حوارا ممتعا معكم ولكل الزملاء. أجدد ترحيبي بكم، أهلا وسهلا بحضرتك وشرفتنا. شكرا لأخينا الكريم الأستاذ الدكتور أحمد حسن على هذه التقدمة الترحيبية، ونبدأ حوارنا مع أستاذنا الفاضل الأستاذ أبو صالح. أبو صالح، لماذا؟ هل صالح اسم ولدك؟ لا. أم هو كنية؟ وإذا كان كنية فلماذا ومنذ متى؟ نعم، كنية. نعم، كنية كنيت نفسي بنفسي، لم يكنني أحد، واخترتها كاسم مستعار كنت أوقع بها مقالاتي، وعمري يومئذ حوالي 15 عاما. فعلمت في تلك الفترة أن العرب من عادتهم أن يكنوا أبنائهم وأنفسهم، حتى الحيوانات، الكلاب، لكل حيوان. مثلا لو قرأت كتاب الحيوان للدميري أو الجاحظ فيسمون الحيوانات بالكنى والألقاب. فجريا على عادة العرب وحبا للغة العربية دفعني إلى اختيار بعض العادات العربية، منها هذه الكنية. فكنت أوقع مقالاتي باسم أبي صالح حتى بالأردن. نعم. عندما استخرجت جواز السفر أدخلت فيه هذا الاسم، وما كانوا يطالبون في تلك الأيام بالوثائق الثبوتية والأوراق، فأصبح جزءا لا يتجزأ من الاسم. واضطررت فيما بعد عند السفر وعند إجراءات أخرى، مثلا في شهادتي لو رأيت تخرجت باسم أنيس أحمد، هذا هو اسمي الحقيقي في شهادة العالمية التي أرسلت لكم. نعم. فهذا الاسم أدخلت فيما بعد في التسعينيات من القرن الماضي، وأصبح جزءا لا يتجزأ من اسمي. نعم، بارك الله فيكم. طبعا في بداية أي حوار كان ينبغي أن نسأل عن بدايتك مع اللغة العربية، وأنا هنا أريد أن أعود إلى أسرتك. أنت عشت طفولة كما ذكرت تجمع متناقضين. قلت أنا طفولتي كانت طفولة قاسية وسعيدة في آن واحد. كيف كانت هذه الطفولة قاسية وسعيدة، وما دور الوالدين، الوالد لقمان محمد عامل النسيج والوالدة شكيلة بانو في هذه الأسرة؟ كيف كان دورهم في تحفيزك للعلم وتعلم العربية خاصة؟ الدور الرئيس والحاسم كان لهما طبعا، لأني لم يكن من أحلامي في الطفولة مثلا كنت أحب أن أكون طبيبا أو مهندسا أو أي شيء، ولكن لم يخطر ببالي تحديدا أني سأتعلم اللغة العربية ولغة القرآن. فهذا كان قرار مفاجئ وملهم وموفق من الأبوين عندما تخرجت في المدرسة الابتدائية. وعندنا كان الابتدائي ينتهي بالصف السابع، حيث ما يسمى
في العالم العربي الأول إعدادي، فكان الطفل ينتقل بعد أول إعدادي إلى ما يسمى الهاي سكول. ففي هذه الفترة بالذات فوجئت أن والدي سجلني في مدرسة دينية، وقبل ذلك في كتاب كان أحد الشيوخ يدرس لغة عربية بطريقة تقليدية، ألحقني بها وأنا في المدرسة الابتدائية، ولكن أيضا وقتها لم يكن طموحي أن أتقن اللغة العربية أو كذا، ولكن عندما رأوني أني نبغت فيها وتفوقت على أقراني في هذا المعهد، وكان أقراني وزملائي هناك كلهم في عمر والدي أو أكبر منهم سنا، لأن الكتاتيب في الهند هكذا هم يدرسون لكل من يرغب فيه صغيرا كان أو كبيرا. ففي هذا المعهد التحقت وعمري حوالي 10 سنوات أو 11 سنة، وأنا في الصف الخامس أو السادس الابتدائي، فتلقيت شدوت من بعض المبادئ اللغة العربية وأنا في المرحلة الابتدائية. بعد السابع عندما ألحقني والدي بمدرسة دينية مستقلة عن المدارس العصرية كما تسمى عندنا، حيث تدرس العلوم والرياضيات هذه، فانقطعت عنها نهائيا، فانكببت على العلوم العربية، فيها اللغة العربية والنحو والصرف والحديث وتفسير القرآن الكريم. وعندئذ أصبحت اللغة العربية هي محور اهتمامي التعليمي. نعم. وبالنسبة للجزء الأول من السؤال، القسوة القساوة والسعادة في آن معا، طفولتي كانت قاسية من الناحية المادية، ولكن من الناحية المعنوية والأدبية والفكرية أعتقد أنها كانت سعيدة، لأن المبدأ الرئيس الذي التزم به أبواي هي القناعة. كانوا قنوعين بمعنى الكلمة، القناعة. فاكتشفت بالفطرة في هذا الجو العائلي أن القناعة هي سر السعادة. فما كان أمامي مثلا الآن، حيثما يتجه بصري في بيتي فيه أشياء سواء من الكتب أو أدوات منزلية أو أشياء استهلاكية ما كنت أحلم بها وعمري 10 سنين أو حتى 15 عاما، مثل ما نرى على في بيتنا أطباق دجاج، وهذا لم آكل دجاج مثلا في عمري 18 عام، لم آكل. ربما سافرت إلى دلهي لأول مرة أكلت في نيودلهي طبق دجاج. نعم. كنا نسمع أن الدجاج يؤكل ونقرأ وهذا. فرغم هذا الفقر كنت أشعر بالسعادة، لأن أبواي ربياني على مبدأ القناعة وبذل ما في يدك لإنجاز أي عمل لدرجة الإتقان. نعم. فوالدي كان رجلا متقن في أي شيء وفي عمل النسيج، ووالدتي كانت قنوة وتغرس القناعة وتحببنا أي شيء، القراءة والعمل وكنس البيت وتنظيف المنزل، مساعدتها في إعداد الطعام البسيط، ثم نجتمع ونأكل ونشكر. نعم. نتناول لقمة ونقول اللهم لك الحمد ولك الشكر بمعنى الكلمة. نعم. بهذه التربية أعتقد أصبحت تلك الحياة القاسية سعيدة في نفس الوقت. نعم. بارك الله في الأبوين. ولعلك لعل موقف كتاب السيرة النبوية الذي تطلعت إلى قراءته وشرائه كان موقفا مؤثرا من أبيك، وأنت حكيته في مواقف أخرى. والله هذا الموقف ومواقف أخرى تكررت، كلما عندما غلبني أو استحوذ علي حب اللغة العربية وهوى العربية والقراءة بصفة عامة، ليس لأن الكتب العربية ما كانت متوفرة حتى هناك في المكتبات لكي أشتريها. فالقراءة حببت إلي قراءة أي كتاب ديني وفكري وإسلامي. فأطلع مثلا سيرة النبي لشبلي النعماني وكتب أخرى عن شخصيات لأبي الكلام آزاد وآخرين. فعندما أعثر على كتاب جديد في مكتبة وأرجع إلى البيت مكسور الخاطر، وكان هذا هو الحلم، كيف أقتني هذا الكتاب؟ فألح على والدتي بأي طريقة أريد شراء هذا الكتاب،
فكنت أشتغل معها على منوال النسيج بعض الوقت، وما نتقاضى من الأجرة هي وأنا كنت أخذها وأشتري الكتاب، أو كنت أعمل كعامل لدى الخياط، عامل مساعد في الخياطة، فأنا أعرف الخياطة، خياطة الملابس، فتعلمتها، وكل الأجرة التي كنت أحصل عليها أشتري بها الكتب. ووالدتي كل مدخراتها من النفقات المنزلية كنت أطلب منها وطالب بها لشراء بعض الكتب، فلهما تضحية لا توصف لتكويني العلمي والأدبي والأخلاقي. نعم. إنهم يذبحون العربية بلا سكين، تلك عبارة يعني قلتها يوما أو قلت عبارة شبيهة بها، ما سبب قولك لهذه العبارة وما موقفها؟ على ما أذكر هذا كلام حصل في القرن العشرين لأول مرة هذا الموقف ونحن في القرن الحادي والعشرين، وتحديدا في أول لقاء مع موجهين تربويين. أنا عندما تقدمت بطلب الترخيص لتدريس اللغة العربية، فاعترض بعض الموجهين كلهم أجمعوا على رفض الطلب بناء على أني هندي، وكان وقتها أعتقد النظام يقتضي بأن يكون عربي الجنسية، ونظام لا غبار عليه، لأنه هذا ما يسمى بالإنجليزية native speakers، أنه حتى اللغة الإنجليزية كانوا يعينون native speakers أهل اللغة. نعم. بهذا فلا بأس بذلك، فلم أعترض عليه، ولكن اعترضت عندما عايشت العرب والعربية وكيف تدرس وماذا، فتلقائيا لم أتعمد هذا الكلام ولم أقصد الإهانة بذلك، ولكن حماسي أو حماستي الزايدة لتعليم اللغة العربية أو لخدمتها بشكل ما، أنا قلت لهم أنتم لا تسمحون لي، وإني أرى اللغة العربية تذبح بلا سكين في الصفوف العربية بأيديكم وبأيدي المدرسين في الصفوف. ادخلوا أي صف لا ترى مدرسا يتحدث اللغة العربية الفصحى، فكيف هو يدرسها وفاقد الشيء لا يعطيه؟ فكلام كثير حصل، وكنت أقولها بصوت مرتفع حتى تجمهر الموظفون في مبنى الوزارة حول هذا المكتب الذي يرتفع منه هذا الكلام، بمن فيهم أعتقد كان وقتئذ وكيل الوزارة، لا أسميهم، ولكن كان موقفا مشهودا وتجمهر الناس حولي ما هذا، إلى أن حصلت على موافقة مبدئية أن يتم إجراء الاختبار معي. نعم. يوما ما كنت رئيسا لقسم اللغة العربية بإحدى المدارس الخاصة بالإمارات، وأتتك رسالة رنا، لعلك تذكر رنا الآن، وهي شقيقة أحد الطلاب الذي كان يسمى عمرو، وكانت في هذه الرسالة تستفسر عن مستوى أخيها الذي كانت تتخوف من أن ينحدر مستواه في اللغة العربية، وتستعلم عن طريقة تدريسه في المدرسة. ولكن الغريب أن الذي يعني جعل لهذه الرسالة صدى أن رسالتها وهي تستفسر عن موقف أخيها وعن مستواه في اللغة العربية كانت باللغة الإنجليزية، ولكن أبا صالح ربما علمها درسا عظيما وعتب عليها كيف تكتب إليه بالإنجليزية وهي تستفسر عن مستوى العربية الذي بلغه أخوها. حدثنا عن تلك الواقعة بإيجاز من فضلك. فللجمهور ممكن أن أعطيهم إشارة إلى أعتقد هذا المقال منشور كتب أنا، هذه قصة لم تكن تعرف أصلا لأن كان شأن داخلي للمدرسة، مدرسة ضخمة لا أسميها، نعم لا أسميها، ولكن حصل أني لم أكن أعرف من الكاتبة، وافترضت بداية أن هذه من العائلات التي حيث الوالدة أجنبية والوالد مواطن إماراتي أو عربي، كثير من العرب فلسطينيون وهذا. وفي هذه المدرسة بالذات أمامي كان هذا التحدي الأكبر، أن أحد الأبوين أو كليهما من غير العرب وعاشوا
في دول أوروبية أو في أمريكا أو أستراليا، وأتوا هنا إلى الإمارات ليشتغلوا، والآن أولادهم يعتبرون من أصول عربية ولكن لا يعرفون اللغة الإنجليزية اللغة العربية إطلاقا. فهذا كان التحدي الأكبر أمامي، كيف أقوم بتيسير تعلم اللغة العربية لهذه الفئة. ففي البداية افترضت أن هذه الرسالة من سيدة كهذه، ولذلك هي بالإنجليزية. ومع ذلك عندما رأيت أسئلتها في الصميم هي تبدي الحرص على جنسية المعلمين والمعلمات وعلى الكتب الدراسية وكيف نوزع المقرر الدراسي وما إلى ذلك. فهذه أسئلة شعرتني أنها بالفعل هي عربية. هكذا لم أسألها، فرددت عليها باللغة العربية ولم أعتذر. قلت أنا أخاطب العرب باللغة العربية، فهموا أم لم يفهموا، هذا واجبهم أن يفهموا ويحاولوا بأي طريقة. فكتبت باللغة العربية وأعطيت إجابة عن 7 أسئلة أعتقد أثارتها 7 محاور. فوقعت الرسالة من قلبها أعتقد موقعا، فبدأت تشاطرها بين زميلاتها، وهي طبيبة كانت تشتغل طبيبة في دبي، ومن بينهم إحدى قريبات أو ربما بنات الصحفي الإماراتي المعروف الأستاذ عبيد الهاملي. نعم، علي عبيد. علي عبيد الهاملي عفوا. فهو الذي جعل هذه القصة بأسلوبه الفذ ما شاء الله وعنوان مقاله درس الأستاذ أبو صالح، فبين قوسين فكأنه أراد من خلال هذه استلهم دروسا لأولياء الأمور وللأسر العربية ولكل من يغار ويحب اللغة العربية. ففيها ذكر هذه الرسالة، اقتبس منها ردي ورد خطاب جزء من خطاب الأستاذ رنا. فمن الحضور من يستطيع يقرأها بالتفصيل، يكتب العنوان في جوجل درس الأستاذ أبو صالح لعلي عبيد الهاملي، يجد المقال منشورا فيه. نعم، منشور في نوفمبر 2010 تقريبا. نعم. فهذا كان دعما كبيرا من الأستاذ علي عبيد. ومن بعد ذلك هو كتب رسالة أخرى بعنوان حكاية رنا. نعم. وتحدث عنها بنفس الأسلوب، واستخدم رنا كشخصية رمزية من الجيل الذي هو جيل مخضرم، بيت عربي ودراسة وتمدرس، وإلى مستوى التعليم الجامعي كله أجنبي، والمربية وغير ذلك. بالضبط. فأعتقد هذه من لباقة وذكاء وأيضا دعم الأستاذ علي عبيد، أنه هذا الموقف كان مني فطريا بسبب حبي وغيرتي على اللغة العربية وحماسي لتعزيزها ومكانتها، ثم هو دعم كإعلامي عزز دورة هذا التربوي لإبراز أهمية الحفاظ المشتركة، الجهود المشتركة بين المدرسة والبيت لتعزيز اللغة العربية لدى الأجيال. هذا يقودنا إلى الحديث عن الوعي المجتمعي في العالم العربي. وهذا الوعي، هل نحن بحاجة إلى إعادة تشكيل هذا الوعي المجتمعي تجاه اللغة العربية؟ جدا جدا. أنا رفعت ما أقول شعارا منذ ربع قرن، من القرن العشرين، دائما أكرر. وفي أول لقاء مع الصحافة العربية أنا طالبتهم أني أراكم تذبحون دون، لا أتحرج حتى الآن أقول أنا بكل صراحة أن اللغة العربية تذبح، تهمش، تقصى من الحياة اليومية بوعي أو دون وعي. ولأنه دون وعي فلا بد من إذكاء هذا الوعي، من إحياء هذا الوعي، من تعزيز هذا الوعي بكل الأساليب. كمثال أنا دائما أعطي مثال، لماذا يقول العرب هناك لهجات وهناك مستويات للغة في اللغة العربية؟ أنا أقول هذه المستويات واللهجات في كل لغات العالم. بلغة الأردو تجد عشرات اللهجات في الشمال والجنوب، في الشرق والغرب، في الهند فقط، وفي باكستان هناك ولاية بنجاب يتكلمون اللغة العربية اللغة الأردية بلهجة مختلفة، في نيودلهي في دلهي لهجة مختلفة، في لكناو لهجة أخرى،
في حيدراباد لهجة أخرى، فلهجات موجودة بلغة الأردو، ولكن المثقفون الناطقون بالأردو لن ينحدروا إلى مستوى اللهجات أو العامية في الكلام الرسمي. وحتى أفلام بوليوود فيها الأغاني، أفضل وأشهر الأغاني تجدها بالفصحى بالأردو الفصيحة أو الهندية الفصيحة. إذا استخدمت فيها كلمات عامية هي تمج مجا، تعتبر لغة السوق والشارع. الوضع بالعكس تماما في العالم العربي. إذن الأكاديميون نعم. إذن معنى ذلك أن استثمار السينما والإعلام والغناء في ترقية مستويات الناطقين باللغة الفصيحة هذا مفيد جدا، وأن كما ذكرت حضرتك بأن المستوى الفصيح للغة وخاصة اللغة الأردية ارتقى في المواد الإعلامية والغنائية والسينمائية في تلك اللغات، بينما ربما مع اللغة العربية لم يكن بتلك الحالة. نعم، باللغة العربية هذا الفصحى استثناء والعامية هي القاعدة، بينما يجب أن يكون الوضع هو العكس. ومثلما نجيب محفوظ مثلا من الغيورين على الفصحى، هو لم ينحدر حتى في حواراته في الحوار، في لغة الحوار الروائي أيضا التزم بالفصحى، وكذلك طه حسين وآخرين مثلا. كل من نادى بهذا هو دمر اللغة العربية، لأنه لا توجد أي لغة في العالم حتى باللغة الإنجليزية. في لندن أنا اشتغلت مع البريطانيين، هم يقولون أن لهجة لندن هناك 25 لهجة فقط للغة الإنجليزية في لندن، ولكن المدرس داخل الصف سواء كان اسكتلندي أو أيرلندي أو لندني أو بريتش مفروض عليه أن لا يتكلم بلهجته، يلتزم باللغة الفصيحة المكتوبة. ولماذا نحن نستثني اللغة العربية من هذا؟ هذا هو أكبر ضرر سببه العرب للغة العربية. نعم. بالنسبة لأختنا نورة التي كانت ترغب في مداخلة، سنرجئ المداخلات للجلسة الثانية من الحوار، والجلسة الأولى ربما تنتهي بعد حوالي 5 دقائق. إذن هذا الكلام الذي تحدثنا عن الوعي المجتمعي يستدعي كما أشرتم قبل ذلك إلى قانون يعمل على حماية اللغة العربية، وكما ذكرتم بأنه في اللغة الفرنسية يوجد قانون لحماية اللغة الفرنسية، وهذا القانون ينص على أنه يعاقب كل من يوقع وثيقة بغير اللغة الفرنسية بالفصل من وظيفته والسجن 6 أشهر. فهل لدى مشرعين العرب القدرة على المعاملة وإصدار مثل هذا التشريع وهذا القانون الذي يضمن للغتنا العربية يعني أو يحفظ ماء وجه اللغة العربية الذي يراق في كثير من الأماكن؟ والله أنا من القائلين في هذا السياق، أنا لا أني هذا الموضوع متروك لصناع القرار. أنا أشكرهم خاصة في الإمارات أنهم أصدروا ميثاق اللغة العربية وأصدروا وثيقة اللغة العربية، الوثيقة الوطنية، وأعتقد معظم الدول العربية وجامعة الدول العربية أيضا قراراتها نصت على أهمية هذا الجانب. أما تغريم هذا نستطيع أن نطالب ونرفع مثل هذه الطلبات والرغبات، وإذا استجابوا لها. وخاصة أنا مثلا لو بيد الأمر، لو أنا أدير مدرسة، أنا بالفعل بسلطتي الإدارية داخل المدرسة أفرض غرامة على المعلمين إذا لم يلتزموا بالفصل. المؤثرين كمثال. نعم. وهذا بالفعل أنا فعلت في مدرستي الليلية التي أنشأتها، فيها طلاب وأي شخص لم يكن يسمح له بأن يتكلم غير العربية يومين كل أسبوع، وكلما يلتقي بعضهم مع بعض مثلا في الأسواق وفي أماكن وأوقات معينة، وإلا كانت تفرض غرامة عليهم. فأنا بالفلوس بسيطة. وأيضا هذه قصة رنا ذكر الأستاذ علي عبيد الهاملي أنهم هم فرضوا فيما بينهم أو كونوا صندوقا وباسم صندوق اللغة العربية، وكانوا
أثناء الفصحى أي شخص يتكلم بغير العربية ولو كلمة واحدة تفرض عليه غرامة درهم، واستثنوا من هذا فقط كلمة أوكي، لأنه لو لم يستثنوا هذه الكلمة ربما ذهبت رواتبهم كلها في الغرامة. نعم. يعني إذا مسألة طيب أستاذنا الدكتور أحمد حسن كانت له يعني مداخلة، تفضل ممكن الآن أو مع بداية الجلسة الثانية كما تحب. يعني دعني أطرح سؤالا وأبدأ الجلسة الجديدة بالإجابة إن سمح لنا. يعني أستاذ الكريم، من أين يبدأ حل المشكلة؟ هل من عند المعلم؟ من عند الإدارة؟ من عند الجانب الحكومي أو الرسمي؟ كيف العلاج؟ يعني أعطيتنا أو وضعت يدك على فعلا الداء. من أين يبدأ الدواء أستاذي العزيز صاحب الخبرة الجميلة الذي استمتعت بحديثه أيام استمتاع؟ وشكرا لحضرتك. الحل يبدأ من بيت الدكتور أحمد حسن، الحل يبدأ من بيت الأستاذ البروفيسور أحمد الدماطي، الحل يبدأ من كل بيت عربي. أنا كتبت منذ 20 سنة تقريبا مقالا قصيرا أزمة الضاد، فيه ناديت بأنه لو قرر كل بيت عربي، كل شخص عربي يجري في عروقه دم عربي وهو يحب اللغة العربية سواء بدافع الدين أو بدافع القومية، بأي دافع كان، يلتزم فقط ساعة واحدة في اليوم بالبيت لا يتكلم غير العربية، أو يوزع هذه الساعة على أوقات الطعام، يأكل الفطور مع الأهل، أثناء الطعام على المائدة لا يتكلم أحد غير العربية الفصحى. ماذا تأكل يا ولدي؟ لا تسأل، لا تقول الأم شو بدك، شو أبغي لك، لا، تتكلم العربية الفصحى. قد يثير هذا الضحكات، قد تكون متعة للعائلة كلها. حل بسيط، أنا بهذه الطريقة حافظت على اللغة العربية، على اللغة الأردية الفصحى في بيتي، أن كل صغاري، لأن عندنا أيضا لهجات أسوأ من كثير من اللهجات العربية، شوهت الوجه اللغة الأردية، فأنا ألزمت صغاري إخوتي وأخواتي الصغار، فرضت عليهم فرضا وعلى أبوي لا يكلمهم هؤلاء غير لغة الأرد والفصحى كمثال. نعم. هذا عزز لديهم أثر مفرداتهم الأردية. ولعلمك من الناحية النفسية، أنا الآن درست هذه التجربة مع نفسي ومع صغار بيتي، أولادي إخوتي وأخواتي الصغار. الآن أستطيع أن أتحدى أن تغيير اللغة أو الالتزام بلغة معينة أو مستوى معين من اللغة يولد هوية متميزة لدى الطفل. أود المقاطعة في دقيقة، أقل من دقيقة، لأننا بقيت أقل من ثوان وتنتهي الجلسة، فسندخل مرة ثانية على هذا الرابط بإذن الله في الجلسة التالية، وربما ينقطع الاتصال الآن. نلتقي بإذن الله في الجلسة التالية لنتابع ونستكمل الحوار مع أبي صالح أنيس لقمان حفظه الله وبارك فيه.